الحمد لله وصلنا على البيت. كأن ال guys مان هون. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله ولجنا وعلى ربنا توكلنا. والله ال guys شكلهم رايحين. السلام عليكم يا شباب، وينكم؟ رحتوا؟ والله ال guys شكلهم راحوا عن بيت جدهم مثل ما قالوا لي، بس كانوا على اساس ما بدهم يروحوا. وينكم يا guys؟ وينكم يا شباب؟ والله البيت من دونهم موحش. يلا بسم الله. عن بيت جدهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله هدول ليقوم يتشركوا. حسبي الله ونعم الوكيل. جبت لهم اياهم على اساس ما بدهم يروحوا، ذكروا فكروا راحوا. يلا بالسلامة ان شاء الله. والله بخاف ليقوم يتشركوا هدول. ضلوا يومين بلكي راحوا. ما في احلى من اللمة العائلية. الحمد لله. نحن عم بيتنا. بدي هسه باكل هيك أبى. يعني كنت بدي اغصنكم بس بروح انا بتسلى لك بابا، بتسلى قبل ما تفتح المدارس. بروح انا. مو بس حيرون حيرون. ثعبان؟ لا هذا الثعبان هنا.